بصي بقى يا حموزه، هنجيب البروكلي بتاعنا كده. ماشي. عشان نسلقه بقى. نقطع كده. اهو. كده. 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 ماشي كده. احنا بقى قطعناها. هناخدها بقى ايه، نسلق البروكلي ده. هنجيب بقى ميه على النار كده، وهنحط معلقه ملح. ماشي. بعد كده ايه، بعد كده بقى هنجيب البروكلي بتاعنا نحطه في الميه كده. اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. كده نسيبها بقى على النار ونغطيها كده. اهم حاجه الغطا علشان تحافظي على اللون الاخضر بتاعها. سيبها بقى لما تستوي شويه.